السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبنا لكم مقطع جديد، انظف لاعب ببجي بالمحاكي. يعني انت راح تشوفوه تقيم اللعبة من 0 ل 10، وراح تشوفوا كيف اللعب، لعب اسطوري خيالي. يعني هتشوفوا لعب من الاخر. بس قبل ما نبدا في المقطع اشترك، فعل الجرس، وحط like، ويلا بينا نبدا الاكشن ده. وهو شباب لعيب لعيب، بس صار عنده 9000 بس، 9000 مشترك على قناته، خسارة والله. يعني انا عندي كم واحد؟ يعني اثنين، عندي مليون. الله، البكيس طلقة، بكيس ع scope 6 نار. يخرب بيتك قسما بالله، يخرب العن برمني. الله، الأول، الثاني، الثالث. شوف كيف اللعب، هذا اللعب الصح. لو أنا كان مت. الرابع، ظل الرابع قدام. راحت فوق، جاب على طول. ابلع، يجيبك يعني، هيجيبك لعيب. على جروزيف يعني الكرة. الله، يجيب جون، ويجيب جون واحد على طول، knock finish، knock finish. انسى، سريع شباب، سريع، هو سريع سريع الصراحة. شوف ابلع والله ابلع، يلعن هذه. لاعب صيني هذا. ابلع. هو احسن حاجة فيه السلاسة، هو بيلعب محاكي، بيلعب محاكي، يعني السرعة نار معه. تحس انه بيتفنن فيهم فن، بيبش بقلب مرتاح. شوف دمه، نقطة دمه، اقسم بالله معلم. ابلع ابلع، قسم بالله ال M 7 في ايده، ال M 7 rush. ابلع يلا علوبي علوبي يلا. شوف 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 peek مع تنزيله مع اي، كله peek مع تنزيل مع كل حاجة. زبانة. دمه كان شرطة. يخرب بيتك يا زلمة. شفت الباكيت كيف؟ شباب اسرع لاعب بالمحاكي شفته، اسرع لاعب بالمحاكي شفته. سريع، حركته سريعة، تحسه وهو بتفنن فن في الحركة. شايف؟ برمني مع طخ مع كتل. بلع المرة هذه. معشم. هلا ضرب عليه، ضرب عليه من ورا، لف يعني بشدة اصبع، لف عليه ورا. هذا اثنين عليه والله. اللو الثاني، الثالث، الثالث. سريع في المحاكي. ابلع. اوه لا، هذا يمسك M 7 انسى خلاص. طلقتين AKM جابهم في راسه headshot. الله عليه. وهو ناقص في الهواء. ابلع. scope 3 على الكار. بتعالج فيه الزواج، انت بتعالج فيه يعني. هو في المظلة، هو في المظلة، جابه هو في الباراشوت. لعيب. لا تنسى تقييم من 1 ل 10. انا اظن الصراحة انا هعطيه النتيجة على اللعب اللي انا بشوفه 10 من 10، 100 من 10 والله. اوه لا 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 لا, لا, لا مستحيل. تحس بيلعب تركيز وبيتسلى، بيتسلى فيهم استسلاية. تحسهم تقول بوتات في بين، تحسهم بوتات معاه. الله عليه. شوف بيشد ورا في الثانية، الثانية بيجيب اللي وراه. في ذبان هنا جننتني. اها فتح لي منيت. اهم شيء لما تلعب ببجي تضلك مركز. يبلع الله. انت شفت يعني مش عارف اعلق، ما انا مش عارف اعلق عليه، هو اسرع من انا اعلق عليه اصلا. شفت؟ ابلع على طول. M 24 على scope 2 يجيب بيها. M 24 على scope 2. اساسا ال scope مش باين. الله على ثبات ال AKM. والله يا شباب قيموا لنا اللعبة من 1 ل 10، شوفوا يجيب كام. انا حسب النتيجة اللعب اللي انا شفته يستاهل اقسم بالله 10 من 10. بيكك مش كل يعني جاهز بكل شيء، يعني حساسية، يعني بسم الله ما شاء الله، يعني لعب اسطورة. قيموا لنا لعبة في التعليقات تحت، ولا تنسوا الاشتراك وفعلوا الجرس و like. ولو حابين انزل سلسلة عن اللاعب الصيني هذا اكثر واكثر، ممكن انزل مقاطع ببجي المرة الايام الجاية اكثر، احسن من مقاطع الضحك. راح انوع بين الضحك ومقاطع ببجي، ردة فعل مقاطع ببجي. وان شاء الله تعجبكم القناة، ولا تنسوا ال like والاشتراك، ويلا السلام.